صباح النور والسرور وورد المنثور. شباب، أنا تو في الصخيرة حاليا، جيت نعمل في قهوة، لقيت صديقي ورفيق الدرب اسم بكثير أولاد بالقاسم، ما شاء الله عليه. هذايا رجل تعليم ومربي فاضل ومسرحي في نفس الوقت، وقدم برشا أعمال درامية، وقدم برشا أعمال في إذاعة صفاقس. حصيله إنسان هذايا يقدم برشا المعتمدين الصخيرة. سي بكثير، صباح النور. صباح النور. تحياتي. نهارك زين. كيف الأحوال؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ والله بخير، الحمد ونحييك لله. صديقي. الحمد لله. عندنا برشا. عندنا برشا. وبالصدفة راني جيت القهوة لقيتها شباب، بالصدفة. اي والله. هو مريض شوية، لما حالة الايامات هذه مريض شوية. شنو هو سي بكثير، وينك الغيب؟ والله انا الحمد لله، واحد بعد اصابة بمرض العيون. هاي ان شاء الله لاباس يا اخوي. الحمد لله. هاي. وانا شادين repos في خرجت من التعليم توا؟ ما زلنا شوي. ما زلت في التعليم؟ ما زلت في التعليم، في عطلة مرضية. هاي. عطلة مرضية. واسمعني، هيك الاعمال وينها، والدراما والدنيا والمسرحيات؟ راني من اللي صغير في دار الثقافة نتذكر عندها برشا اعمال ما شاء الله راه. والله كتبنا برشا اعمال مسرحية واعمال اذاعية في اذاعة صفاقس، العديد من المسلسلات الهزليه كوميدي. الكوميدية والدراميه، والعديد من النصوص المسرحية لشركة شاركت في مسابقات وطنية. في المسرح المدرسي، في نوع اخر من المسرح. برشا عروض نتذكرها، يعني صارت في المركب الجاموسي في صفاقس، وبرشا مسرحيات نتذكرها لتو راني قاعد. اي، كنت نشط وقتها في نادي مسرح في دار ثقافة. اي دار بالصخيرة. ثقافة. بالصخيره. الغريبة بنفس الوقت. يا ريت نتذكر كل شيء. كنا نشاركوا في المسابقة الجهوية للمسرح دور الشباب والثقافة. ثم مسرحيات حصلت على الجائزة الاولى زاد نتذكر. اي. ثم المسرح المدرسي اخيرا اللي تعرفنا به وتشهرنا به، تشهرت به المدرسة نتاعنا. كانوا الوليدات تبارك الله عليهم ما شاء الله عليهم مبدعين. تحصلوا على الجائزة الأولى جهويا، والجائزة الأولى إقليميا، والجائزة الأولى وطنيا. ما شاء الله. ما شاء الله، هذه أعمال قاعدة ما شاء الله تخلد شباب، والله أعمال أقسم بالله ما شاء الله عليه السيد هذايا والأمانة. والله يا خويا نتمنى لك كل التوفيق سي بكثير. شكرا، بارك الله فيك. نتمنى لك كل التوفيق وخويا. برشا عباد السيد هذا يتذكروه برشا، ما نحبش نذكر الاسماء، برشا عباد تذكروه السيد هذا، راهو قدم برشا للصخيره وخارج الصخيره والدنيا الكل. ان شاء الله ربي يبارك لكم، وان شاء الله رمضانكم مبروك الناس الكل. يلا السلام عليكم.